بس ليش لحد هلا مو مرتبط؟ عم استناكي لتكبري. وليش مين قال لك انه بدي اياك يا عين امك؟ ولك لا، مشان اعزمك على العرس لانه ممنوع دخول الاطفال. والله هذا الشاب سامي اذا بيتقدم لخطبتك منظوم نظم ما بينعاب ابدا، رح اوافق عليه. شو قلتي؟ ايه. يا الله عجب، اقول لها انه انا بحبه لسامي صاحب محل الاكسسوارات. يلا رح اقول له وشو ما بده يصير يصير. بسم الله الرحمن الرحيم، والله خايفة. ماما هلا انت مو رفيقتي وبتحبيني وبحبك وبحكي لك كل اسراري، معلش اقول لك شغله؟ طبعا حبيبتي، طبعا روحي، انا رفيقتك وصديقتك وحبيبتك، احكي فضفضي لي شو ما بدك قولي. انا بحبه لسامي صاحب محل الاكسسوار. وقفي. ما لسه هلا كنتي انت عم تمدحي من المخلوقة، عم بتقولي منظوم. كنت عم مزلقك ونزلك بالحكي يا وقحة، أنا جوزك لهيك واحد أجدب وسنكوح. ما شاء الله كل ما شفتك على باب سقاق، من وين جاي؟ من محل الإكسسوار. لوين رايحة؟ على محل الإكسسوار. لكن إن شاء الله بصدروكي قطع على الصين نخب أول. اسمعي وليك، شايف الزبال اللي بكنس بأول الحارة؟ بجوزك يا ولا بجوزك لهيك أجدب وسنكوح، فهمانة؟ سمعانة وليك؟ بعبر بعبر في دمك، بعبر في دمك، بلا حب بلا مسخرة. بلش مسلسلي، بفرجيكي بس يخلص المسلسل. أنا ما عاد أتحمل ألاعيبك وأكاذيبك اللي عم تضربك. أنا ما عاد فيني صبر، لك خلاص بقى، رايحة على بيت أهلي. شو بلاقيكي رجعتي؟ ما في انترنت ببيت أهلي، انبسطت؟ قومي امسحي الارض، ولك خلصنا بقى، خلص خلص لسه انا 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 خلصت المدرسة مشان ارتاح، مشان ارتاح. خلصتي مشهد الدراما؟ تعي لحضن امك، روحي. Honey, don't you ever chew gum like that, please. I'm sorry, mom. بتطقي طقة تانية بالمسكة، بدي اطق لك حنكك. يبعت لك فشل هالتم، نورية، ارباطية.